السيد عنده خوه مسكين كاتلينه ربي يرحمه، عنده خوه زاوج رايح perpète، عنده خوه ثالث رايح ب 13 عام. هي imaginez خوتي ال moral اللي راه عنده باه يقابل الناس ويضحك وكي شغل لا يبالي بهذاك الحاجه. ما كذبش عليك داني الفضول. مسكين الاول perpète، زوج كتلوه ربي يرحمه، الثالث ثاني طاح ب 13. بغيت نسقسيك على الشيبانيه تاعك مسكينه، parce que déjà هضرت معاها انا في التليفون، مسكينه باينة باللي حنينه وناس ملاح وكاع. سمعت قالت لك؟ واه، هضرت معايا وقالت لي تمول نواضر. نسقسيك مسكينه كيفاش تقبلت الامر، النفسية تاعها كي كانت دايره، كيفاش ربي عطاها ال courage. دار كبيرة رايك شغل صايد تأقلمت مع هذا الامر، فاهم؟ دوك شي اللي غايدتها من واحد ميت لها وواحد راه في الحبس والزوج في الحبس والصغير فاني ما داير والو، عاطيناه مؤبد ولا تهرب من السبيطار، يروح للسبيطار تاع البلاطو هنا. فيها. هنا كي تفسر هذه القضيه. مسكين اللي راه مؤبد، قلت لي كان محروق ب surnom تاع الكواسر، قلت لي تما هذه اللي جابت له الحس مسكين. très bien. دروك احكي لي على مسكين اللي قتلوه، دروك باين نسمع l'histoire تاع اللي قتلوه. مات صغير عليا هو شويه، فاهم؟ الله يرحمه. ناس يمكن شغل كان صغير، كان يدور برا وكاع منا الناس كاع تبغيه. دخل في كيما نقولوا في ال milieu، في الانحراف. بصح الانحراف اللي دخل فيه هو ماشي تاع حقره ولا واحد يخونوه يجيب له صوالحه، واحد ينظلم يروح معاه، واحد فاهم. ما دخلش فيه بحال تاع انحراف تاع يحقر الناس ولا يضرب الناس ولا، فاهم؟ هو شغل حقروا واحد في بلاصة يروح يوقف معاه. النساء يبغوه، كبار يبغوه، شوابين يبغوه. ونهار اللي مات شغل تحسب رايس مات، ماشي ناسم الله يرحمه، فهمني؟ او كاع يبغوه كاع. دروك الناس مازال تهضر عليه، ماشي غير هنا في العيون ولا في وهران ولا 58 ولايه. Bon خوتي، كيما راكم تشوفوا رانا في ميكازا هاودين نبحروا، اللي هي parmi les meilleures plages في وهران ولا في العيون. خلينا من l'organisation، كيما راك تشوفوا الدعوة شابه ومستفى وكاع. حاجة واحدة اخرى اللي عجبتني خوتي، معاملة تاع les agents، الله يبارك، ولاد بلاد يعرفوا كيما يقول لك يعاملوا يكبروا ببنادم، surtout فيصل خونا واللي واقف عليها. Bon خوتي، كيما راكم شفتوا معايا بلاصة ما شاء الله. الحاجة اللي عجبتني l'accueil تاع خوتي هنا les agents، الله يبارك وكاع. وانا ما جيتش نحكي لكم على la plage ولا ميكازا ولا الصيف ولا، كما عودتكم خوتي العزاز كل خطره نجيب لكم histoire من الواقع. هنا تلاقيت مع les agents كاع ناس ملاح، surtout فيصل خونا، شغل يبتسم يضحك يعاملك غاية ولا. كي دخلت فيه وهدرنا لقيت ما وراء هذيك الابتسامة حزن خازنه. يعني l'histoire تاعه انا شخصيا خوتي ما نكذبش عليكم، كي شغل بغى يديجاجيها معاكم، بغى يحكي لكم، بغى يفرغ. السيد عنده خوه مسكين كاتلينه ربي يرحمه، عنده خوه زاوج رايح perpète، عنده خوه الثالث رايح ب 13 عام. هي imaginez خوتي ال moral اللي راه عنده باه يقابل الناس ويضحك وكي شغل لا يبالي بهذاك الحزن. Bon خوتي، باه ما نطولش عليكم غادي نخلي الكلمة لفيصل خويا وتسمعوا قصته على لسانه. السلام عليكم بك خويا، مرحبا بك. والله عجبني المحتوى تاعك، الله يبارك. شفت عندك محتوى شباب وزرتنا هنا، مرحبا بك. وشغل بغيت نفرغ لك شي عندي شي ما عنديش خويا، فاهم؟ وانا هذه هي، عندي بزاف صوالح غادي نحكيهم لك وانت تعرف بزاف صوالح بلا ما فيصل خويا، كيما يقول لك ça fait plaisir خويا. انا كيما يقول لك ماشي غير انت، اي انسان يكون راجل ومنه في قلبه يديجاجي قصة تاعه وكاع، راني مديور لهاد الصوالح خويا العزيز. Alors كاينه حاجه، احكي لي على خوك مسكين هذاك اللي مات ربي يرحمه كتلوه، اللي راه perpète واللي راه 13 عام. احكي لي la réaction تاع الشيبانيه مسكينه كي راه صاري لها مع هذا الامر هذا. على خويا، انا الشيبانيه راك تعرف كبيرة رايك شغل صايد تأقلمت مع هذا الامر، فاهم؟ دوك شي اللي غايدتها من واحد ميت لها وواحد راه في الحبس والزوج في الحبس والصغير فاني ما داير والو، عاطيناه مؤبد على والو. الناس في الغربة في اوروبا يقول بلي ماشي هو اللي دار القضيه، كاع اللي داروها راهم هنا وراهم يدوروا برا normal، فهمني خويا كحلة؟ وانا ما عنديش، ما نطيقش نقول لهم باللي فلان دار، ما خش علاه، ما نطيقش. يقول لك جيب لنا الدليل، والدليل باين. عيطوا لرجال الشرطة استدعاوه. راه عندهم. شويه. راه عندهم رجال الشرطه، استدعوا رضا الصغير. راه عندهم، قعدوا يهضروا معاه، يحقوا معاه، منه ما طلقوه. قال له روح، كي نسحقوك نعيطوا لك. من بعد 3 ايام عاودوا عيطوا له. من عيطوا له قعدوا يبحثوا فيه منا، من بعد قدموه لوكيل الجمهوريه، وكيل الجمهورية قدمه لقاضي التحقيق. قاضي التحقيق دار له امر ايداع، دار له امر ايداع بدون دلائل ولا امر ايداع وصاي. قال له هودي باغي نحطك في الحبس، الهضرة عليك بزاف. هيا قعد خويا في الحبس هو وجوج تاع الناس. هذوك تاع الناس ما كانوش في الحبس، كانوا على برا، قدموا على قضية مختلفه. واه، هما شغل كانوا des témoins، شهود في القضيه، شغل طرف شهود. هذو النهار اللي دخلوا الحبس على قضية اخرى لصقوهم معاه في ديك القضية تاع البابور. دخل في بابور، بابور دخل في بابور، صارت شغل تناوشوا، واحد قاصر ضرب واحد وضرب واحد اخر صاحبه، شكون معاه الله اعلم. القاصر هرب لاسبانيا في ديك الليله، هرب ما طولش ولا قال قعد سيمانه ولا 3 ايام. في ديك الحادثه، نهار اللي دار الحادثة هرب اوروبا. قعد قعد قعد، من جا رمضان جا قضبوه. وهادو زوج الشهود، شوف، اللي خرجوا الميت من البحر مكاش. كاين زوج قصر اللي يرفدوا معاهم الميت، عطاهم 500 ألف، 500 ألف، مكاش. مول l'auto اللي رفد الميت مكاش. تسمى هو شرعوا له مع واحد اللي كان مضروب في البابور. فهذه القضية صارت في ديسمبر 2021، في ديسمبر. صاحبك حداك بجوج مترات ما تشوفش الماء. هذا الضحية الزوج اللي مضروب اللي شاهد فيه قال لهم عرفته من la voix تاعه، انسان يدير cagoule، دايرين les cagoules، تنجم تعرف انت ب la voix؟ ما كاش منها. فيها امور بزاف، كل واحد واش يهضر لك. انا ذاك الوقت كنت في الحبس، كنت في الحبس نهار اللي صارت قضيه. نهار سلمك، نهار اللي خرج قاعد ن découvrir الناس تعطي، كل واحد ايش يقول لك. يقول لك الانسان هذا المرحوم كان في الغربه، جاب صوالح وطردكهم ولا مانيش عارف. مهم دابزوا بيناتهم، ناض الخدمي بيناتهم في الماء، اعطيني الباي، ما تعطيني الباي، كل واحد وش يغني. صح رضا ضربه، شو اللي خرج الميت من البحر. خرجوا الميت عطاه الواحد سموه شاطمو، ووحده سموها كناري ولا perroquet، ما هذا الاسم راه تالف لي. كانوا رايحين في الشط، خرجوا لهم. تما كيمات كانوا وحدين يقارعوا الجثه. بارك الله فيك. وهذا شاطمو من دوك من لا ولا témoin، قال لهم انا رضا انا عارف راه صاحبي، ماشي رضا اللي مخرج لنا الميت. خرجوا زوج داني cagoule خشان. صح على ما تستدعيش النيابة العامه، هذه جنايات، هذه انسان ميت، ماشي انا نقولوا حاجة ولا مشاجره ولا سرقه، هذه انسان ميت في البحر. اللي مضروب الزوج شكون خرجها من البحر الاولى؟ الزوجة شكون داه للسبيطار؟ الثالثة دخلت السبيطار مجبر تامي عين الترك، طاح باسم الغير بال faux nom. زوج سوايع ولا ثلاثة هرب من السبيطار، يروح للسبيطار تاع البلاطو هنا. فيها ايات. هنا كي تفسر هذه القضيه، انسان ما كيما نقولوا احنا باللغة تاع الشارع تاعنا انسان محروق معروف، شغل فاهم، يقول لك هذا منا فاهم، هيا نحصلوا في فلان، فاهم. اسمح لي فيصل خويا نقطعك، تما قلت لي هذا الاخ تاعك مسكين اللي راه مؤبد. قلت لي كان محروق ب surnom تاع الكواسر. قلت لي تما هذه اللي جابت له الحس مسكين. Très bien. دروك احكي لي على مسكين اللي قتلوه. دروك باين نسمع l'histoire تاع اللي قتلوه. مات صغير عليا هو شويه، فاهم؟ الله يرحمه. نسيم شغل كان صغير، كان يدور برا وكاع ومنا، الناس كاع تبغيه. دخل في كيما نقولوا في ال milieu، في الانحراف. بصح الانحراف اللي دخل فيه هو ماشي تاع حقره، ولا واحد يخونوه يجيب له صوالحه، واحد ينظلم يروح معاه، واحد فاهم. ما دخلش فيه بحال تاع انحراف تاع يحقر الناس ولا يضرب الناس ولا، فاهم؟ هو شغل حقروا واحد في بلاصة يروح يوقف معاه. النساء يبغوه، كبار يبغوه، شوابين يبغوه. ونهار اللي مات شغل تحسب رايس مات، ماشي ناسم، الله يرحمه، فهمني؟ او كاع يبغوه كاع. دروك الناس مازال تهضر عليه، ماشي غير هنا في العيون ولا في وهران ولا 58 ولايه، والله 58 ولايه، كاع يعرفوه، كاع يبغوه، ورضا كيما هو، فاهم؟ على اللي قريناه بيناتهم، ما بيناتهمش بزاف، فاهم؟ كانوا يدوروا في رحبه هو وياه. رضا دا العقلية تاع نسيم، الله يرحمه، فاهم؟ كانوا واحد يدوا له بوطي في البحر، رضا يجيبه له. اوه، كان واحد يطردوه في دراهم يروح يجيبهم له، فاهم؟ ولا كيما نسيم الله يرحمه. عليها صرا له هاد القضيه. كل واحد واش يقول لك، فاهم؟ والصح عند اللي راهم محيين. انا سمعت، جاني خبر في اوروبا، الناس تقول ماشي رضا اللي يضرب ولا قتل ولا. رضا ديك الليلة ما كانش في البحر، ما عندها les signes تاع تليفون مع هذا الانسان اللي مات، لا مع صاحبه، لا مع هاد الناس، ما عندهاش. انا حضرت المحكمة تاعه، حضرت المحكمة تاعه. قلت انا يخرج، عطاوه مؤبد، للاسف مؤبد وحده ومعاه زوج شهود les témoins، عطاهم مؤبد معاه. قال له تعرف شنو رضا مدعو كواسر؟ قال لهم انا عارفه، احنا نسكنوا حي الاذاعة دائرة عين ترك، وهذو يسكنوا قرية فلوسن، بعيدة واحد 3 كيلو ولا 4 كيلو العيون. هذا زوج، واحد سموه شارلو، موسى شارلو، واحد سموه بلي. هادو نهار اللي قضبوهم على قضية واحد اخرين جبدوا القضية تاع رضا. قال لهم حبيبي احنا سمعنا الناس القهاوي قالوا رضا، سمعنا الناس في القهاوي كانوا رضا. عطاهم مؤبد. ما هذه ما تفهمش فيها، ما عندك ما تفهم. واسمح لي فيصل، نسيم مسكين، احكي لنا على اللقطة تاع نسيم مسكين، كيفاش قتلوه، كي صرا، احكي لنا على الحادثه. نسيم كان في الدار، راح للحمام، الله يرحمه، حمم وجا تعشى وتكسل. جاو زوج صحابه. قال له نسيم انا معروضين، allez faire ça، انا معروضين. قال لهم مودي راني عاي محمم وراني عاي محال. يسيو عليه، قالوا يهضروا معاه منا منا، راح معاهم. وهذا الامر كان مدبر باش تايا تروح معايا صاحبي، حنا ثلاثة صحاب نروحوا لبلاصه، انا ننضرب والاخرين ما نضربوش. ها ماشي واحد ماشي زوج. حاموا فيه تما. حاموا فيه. هذه قصة أنس الله يرحمه. جاو خرجوه من الدار، داوه قتلوه. تما تقيده. تقيده كيما نقولوا حنا باللغة تاعنا تاع الشارع، نقولوا تقيده. قال روحوا المعروضين تروح معنا، راح معاهم قتلوه. دروك الانسان ما ورضا كفاني مثل رضا كيما كان طاقوش يقتلوه، دبروا له هذا الامر تاع قتيله. رضا فاني كانوا بغاو يقتلوه، بغاو يقتلوه بصح ما طاقوش، خاطر حنا كنا برا كاع. رضا الاكثرية كنت انا عاسه بزاف، كنت عاسه نعرفه وين راه يروح، مع من راه يريح، وين راه مبلع على روحه، فهمني؟ Toujours داير صحابي كاع ما متبعينه، عليها ما داروا له والو. هذه الله يرحمه ويسعده. الله يرحمه ويسعده. فيصل خويا، شنو نقول لك؟ مسكين رضا الله يطلق سراحه. ناسيم خونا ربي يرحمه ويوسع عليه، قلت لي مسكين تحاموا فيه حتى قتلوه، قيدوها له كاع، ربي يرحمه. دروك احكي لي على الثالث اللي هو محمد اللي راه طايح ب 13 عام normalement. احكي لنا l'histoire تاعه. محمد كنا حنايا باغيين نبنوا السكنه، هدينا السكنة من الارض، هديناها من الارض. واحد من كرينا en face Cité 22 في فيلا en face، لا، en face Cité 22. صح. محمد يريح عند Cité 22، كاع يريحوا فيها حومه، كاع يريحوا فيها، كاع ولاد حومه يريحوا. تروح وحده تعيط la police، تقول لهم محمد راه عنده المغاربه، محمد راه جايب المغاربة في سكنه، ومحمد ما كانش تماك. محمد كان ضارب ولدها، كان يضرب معاه، ما تشد له ضربه، دابز هو وياه. محمد قدام يضرب هذا الانسان، كان صاحبه يدور معاه كما حكيت لك، دابزو تاع فاهم. راح قلت لهم كاين مغاربة في سكنه، جابهم محمد هو ورضا خوه. رضا كان في الحبس، رضا كان في الحبس قدام محمد. وكان طايح قبلها. كان طايح قبله. قالت له هادو جاو عند رضا ومحمد، تاع باللي حنايا هنايا باللي ما عطيكش تفهم. النهار اللي قدموا محمد قاعد يبحث هو ورضا على القضية دي تاع المغاربه. المغاربة ماشي شادين في رضا، قال ما نعرفوش محمد، ما نعرفوش. عطاوهم 3 سنين، 3 سنين على المغاربه، 3 سنين، 3 سنين. ولا علينا، ندخل القضية تاع محمد على 10 سنين. واحد يسكن حدانا في TSF سموه عمر، متزوج مع واحدة من الحاسي. المهم متزوج وياها، طلقها ولا ما عارف، امور عائليه. انا ما انا هذا الانسان بيني وبينه هي السلام، جاري هي السلام. علاه وكان صاحب محمد خويا، يريح معاه في الدار، يتقهوى معاه، يدير كل شيء معاه، صاحبه. قال له ودي نسيبي منا ومنا ومنا، حقرني وضربني وضرب ضرب. مع لي صاحبك باين باللي تقول معاه شي يدير، يقيد نسيبه لمحمد خويا ويفقد الوعي لمحمد خويا بالمخدرات، بالاقراص الملوثه. جاب له Lévotrine، قد له الذاكره، قيد نسيبه في Cap Falcon. من الحاسي جاب نسيبه Cap Falcon، ضربوا السيد، قدموا محمد ضو 10 سنين، 10 سنين قضية كاع خاطيه فلان قيد فلان. تسمى 3 في 10. و3 في 10، 10 تاع ضربوا الجار العمدي، و30 تاع المغربي، تاع جايبين المغربي ويتحرقوه. هذه قصة تاع محمد. فيصل خويا شابي، نقول لك الله يطلق سراحه محمد ثاني مسكين. ان شاء الله. دروك الحاجة ما كذبش عليك داني الفضول، مسكين الاول perpète، زوج قتلوه ربي يرحمه، الثالث ثاني طاح ب 13. بغيت نسقسيك على الشيبانيه تاعك مسكينه، parce que déjà هضرت معاها انا في تليفون، مسكينه باينة باللي حنينه وناس ملاح وكاع. سمعت قالت لك؟ واه، هضرت معايا وقالت لي تمول نواضر، ça fait plaisir، زعما هذا شرف ليا. شو ولا بغيت غير نسقسيك مسكينه كيفاش تقبلت الامر، النفسية تاعها كي كانت دايره، كيفاش ربي عطاها ال courage. واه. قدامك. هي شغل صابره بالايمان ربي. بالتقوى، وكاين تعرف بلي كاين الموت، كاين ربي، ويا وعند الله، كما يقول لك عند الله تلتقي الخصوم. صوم. صحيت. فاهم، هي شغل دايرة ثقة في ربي سبحانه. فاهم، ماش دروك خويا نهضر معاك، قالت لي حرز. شتا خايفة عليك. والفيديو، قالت لي حرز فيديو، قلت لها لا، ما فيديو باين اللي غنديرو فاهم فيه الصوالح. الصوالح اللي ماشي ما تاع فاهم. كي نجي خارج من الدار تدعي لي، تقول لي ودي حرز روحك. ليش مسكينه؟ كذا وقت هي توصيني باش انا ما ندخلش في كالسيره ولا، والحمد لله يا ربي. الحمد لله. انا راني خدام هنايا مع عماد، انا في 3 سنين. الله يبارك. مازال ما روحتش la police ولا جدارميه ولا. الحمد لله، الحمد. في 3 سنين هنا، في 3 سنين خدام مع ميكازا هنا، والله الحمد لله، شتا وصيف، انسان الله يبارك. ونحيي في ذي المناسبة جدتها مدت، نعظم الله الاجر. ربي يرحمها ويوسع. ويرحم الجميع، والله يبارك، فاهم، ملي نخدم معاهم الله يبارك. الحمد لله. راني ولد الدار وما يخصني والو والحمد لله. الحمد لله يا رب. وانتم فاني ربي يحفظكم والله يستركم. الله يحفظك. وما عندي ما نقول لكم. كيما يقول لك باش راهي صابره مسكينه، وراهي كيما يقول لك واقفة تما، عندها ايمان قوي بزاف. même كي هضرت معاها باينة بلي انسانه صبوره. ربي يحفظها وربي يطول في عمرها ان شاء الله وربي يخليها لكم. دروك فيصل خويا، بغيت نعطيك واحد السؤال ليك انت، parce que انسان كي يشوفك وكاع ما يعرفش بلي راه عندك كاع هاد الاحزان وهاد المشاكل، وثلاثة خوتك، واحد مسكين ربي يرحمه، واحد perpète، واحد 13 عام. كيفاش راك مقاردي هذيك الابتسامة وراك تبان صابر و courage اللي راه عطية لك ربي سبحانه؟ parce que اللي صار لها تلقى بالك مشنف، ما يهضرش مع الناس، بالك يتكومبليكسا. ماذا بيا تجاوبني. خويا، شا باغي نقول لك؟ الصبر فيها. نقول لك على صبر فيها، الانسان يكون عنده ثقة في الله وفي الوالدين وفي الاحباب، فاهم؟ انا نضحك نلعب، شغل اللي يقول لك شكوى ربي مليحه، ماشي نلعب. انا شغل من انت خويا عزيز وشفت عندك محتوى شباب، شغل دخلت معاك في هذا النقاش باش نقول لك شا عندي، فاهم؟ كاين الناس على بالهم، اصحابنا احبابنا على بالهم الوضع تاعنا كي داير، الحمد لله. الحمد لله. نضحكوا معاهم، مسكين قال لي عنده نعطوه، ما عندهش نعاونوه، اي حاجة باللي كاين. ماشي نكذب عليك ولا، الناس على بالها كاين. الناس صحابنا يخدموا معنا هنا، والله الحمد لله، والله يخدموا معنا هنا والحمد لله يعرفوا، وفي حومتنا فاني كاع، وسقسي وتشوف، الحمد لله يا ربي. معك كاولي déjà. والحمد لله يا ربي. يا علاه يقول لك متواضع اللي رفعه. صحيت. فهمني خويا، احنا الثقة في ربي سبحانه. سبحان الله. ونشكر كاع اللي وقف معانا ويا ولد عنا ربي معاه، والله يفرج على كاع المساجين، والله يرحم كاع الوالدين واللي ماتوا، والله يشد في اللي حيين. وهذه هي خويا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله يحفظك.